السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على قناة فيرمة الزاوية. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضر لكم كما كتشاهدوا في الصورة على الكاميرا ديال المراقبة. يعني بزاف ديال الناس في الفيديوهات اللي فاتوا او اللي كان بانت فيهم هذه الكاميرا، لا في الفيديوهات ديال الويفي او لا في اخر فيديو، يعني كانت تفاعلات مع القضية وكانوا كراسوني باللي يعني نتكلم على هذا الموضوع هذا، اولا فين شريتها وبشحال الثمن ديالها الى اخره. Donc هذا النوع هذا راه مجرب، يعني لا بالنسبة لي انا لا بالنسبة لواحد الصديق ديالي، يعني هو كاع ركب منهم جوج عنده في الارض. حاولت حتى نوفر منهم يعني واحد العدد، يعني بالنسبة اللي بغاهم، يعني كاين شي متتبعين يعني خداوهم من عندي، واللي بغاهم يعني راه يقدر يتواصل معايا في الصفحة ديال فيسبوك ديال القناة. ان شاء الله راه حاولت نوفرهم يعني بواحد الثمن اللي هو معقول بالمقارنة يعني بالثمن اللي كاين في السوق، يعني في المغرب. Donc غنبداو دابا يعني على شنو هما ال caractéristiques ديال هاد الكاميرا ديالنا. الشكل ديالها هو هذا، donc 4K Ultra HD، وكاين جوج الانواع، يا اما 4G يا اما wifi. Donc هادي اللي هنا راها ويفي وهادي اللي هنا 4G. Donc كتكون عندهم الفرق، يعني ما كتقدرش تكون فيها هي بجوجهم تخدمهم 4G wifi في نفس الوقت. يعني كتختار ال configuration اللي بغيتي فاش كتشريها، يا اما كتختار ديال 4G يا اما كتختار ديال ال wifi. Donc كل وحده عندها الاستعمالات ديالها، من بعد غادي نطرقوا لهذا الشيء هذا من بعد. Donc غادي نشوفوا شنو كاين مازال فيها يعني هنا. Donc هنا عندك هاد ال PTZ ديالها. Donc هاد التحتاني هذا راه mobile، donc هذا على حساب les détails كما كاتبين هما هنايا، وهذه fixe، هي ماشي fixe يعني 100%. يعني غادي نحلو غادي نشوف عندنا هاد ال filetage هنا وهي كتحرك، يعني كتفيكسيها على حساب l'angle اللي بغيتي، ومن بعد عاد كتزيرها وكتفيكسها مرة واحدة باش تبقى شاده لك على ديك la vue يعني globale اللي بغيتي على حساب الارض ديالك. ال zoom عندها optique كيمشي حتى ل10، يعني zoom optique ماشي zoom numérique، وبجوجهم يعني Ultra HD، ماشي غير وحده فيهم، حيت بعض المرات يعني هادشي ديال الكاميرا راه فيه بزاف. يعني حنا فاش كنا بغينا نشوفو انا كتقلبوا باش كتقرا يعني على حسب les caractéristiques باش تاخذ شي حاجة اللي مزيانه. وفيها يعني باش على حساب l'enregistrement فيها بلاصة ال carte mémoire كتمشي حتى ل 128 جيجا، كتقدر دير فيها carte SD لداخل. وفيها يعني حتى ال suivi، يعني التتبع ديال البشر، يعني الا كان دايز يعني كديتيكتي humain الا جا، donc الا شي شخص داز من حداها فهي كديتيكتيه وكتبدا تسجل هذاك ال passage ديال هذاك الشخص اللي داز. Donc دابا je pense هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد القضية هادي. Donc من بعد غادي ندخلو ونشوفو شنو نحلوها ونشوفو شنو فيها. Donc هنا كما قلنا كاين غير عاوتاني في vision ديال الليل، يعني كتخدم حتى بالليل عندها. دابا نحاول ندير ال test ديالها من بعد. وهنا يعني هذا ال support ديالها، donc معاها اللوح الشمسي ديالها اللي كتقدر تركبو يعني يا اما لاصق معاها يا اما كتقدر تبعدو عليها الا ما كانش صالح ليك. والمونتاج ديالها فيه جوج ديال الانواع، اما هكا كتلصق من الجنب يا اما كتقلب ليها داك ال support وكتعلقها، يعني كتهزها كامل الفوق وكتعلقها. Donc انت عاوتاني كتشوف على حساب البلاصة فين غادي تحطها. Donc هذا اللي كان. Donc دابا غادي نمشيو نشوفو الداخل ديال ال package شنو فيه. Donc كتلقى فيها هاد ال paquet، هذه هي الاولى، نحطوها هنا على جنب. هذه donc ورقة ديال المونتاج على حسب يعني باش تركبها. Donc هنا كيف ما كنت قلت لكم قبيلة راه فيها هنا فاش كتحل هنا لداخل فيها بلاصة ديال ال carte mémoire والبلاصه ديال la carte SIM الا كانت version ديال 4G. والكاميرا ديالنا donc هي هادي، نجبدوها باش نشوفو كيفاش دايرة. Donc كيف ما شفنا كان عندها هذا، donc هذا كيف ما قلت لكم كيتحرك وهنا كتزيرو بهذا، donc كتقدر ترخف هنايا وكتحاول تفيكسيه، يعني كتقاد l'angle ديالك كيف ما بغيتي، يا اما كتطلعو الفوق شوية يا اما كتنزلو لتحت، ومن بعد كتفيكسي كتزير باش تكون هذا عنده واحد l'angle de vue كبير. Donc كتقادو على حساب يعني مثلا الارض ديالك كاملة كتشوفها بهاد الكاميرا هادي، وهادي كتحرك، هادي اللي لتحت هي اللي كدور، فهي اللي كتقدر تشوف بهاد ال détail، يعني كتتحكم فيها بالتليفون ديالك. هنا عندها الاضواء ديالها، وهنايا عندها. Donc كاين هنايا ال power باش كتشعلها، هنايا باش كدير ال reset، وهنايا باش كتشارجيها. هادو هنا باش كتركب ليها les antennes ديالها ديال الويفي باش كتخدم، اولا ال 4G الا كانت بال 4G. وهذا هو ال support ديالها. Donc هنايا هنا عندها هذا الكابل ديالها باش كتركبها مع اللوح الشمسي ديالها. Donc هذا اللي كان. وباش كتبغي تركب فيها donc la carte mémoire ولا la carte SIM، كتحل هنايا بالفيسات، راه عندها الحاجات ديالها، وتتركب هداك الشيء وكتسدو. Donc هي راه waterproof، يعني واخا تصب عليها الشتا، واخا يعني دابا انا راه عندي فايته العام ونص كنظن، والصديق ديالي حتى هو كذلك. يعني راه الحمد لله مجربه، يعني الشتا ولا داكشي ما ولا الريح يعني ما تيدي منها والو. يعني هي كاميرا اصلا ديال l'extérieur، يعني ديال كاميرا خارجيه، ماشي ديال الداخل ديال الدار. Donc دابا غادي نشوفو، نحاول نحيدو هذا هكا، نشوفو شنو كاين دابا هنايا. Donc هنا كاين هادو les antennes ديالها، نحاول نحلو نشوفو. Donc هادو les antennes ديالها، donc هادو كيتركبو هنايا بحال هذاك الروتور اللي كان عندي لعقلتو. Donc تتركبهم هنايا. الاخر ما غاديش نركبو لانه خاصك تحلها عاوتاني باش تدورها، لانه غادي يبلوكيني هذا. Donc هي على هاد الشكل هذا كيولي معاه l'antenne، وهاد l'antenne راه تيتحرك هكا، كيتحل ولا كيدور هكا كيف ما بغيتي توجهو، يعني على حسب كيفاش ال signal غيكون خدام عندك مزيان. هنا من بعد عندك هادوك les chevilles و les vis ديالها وال support ديالها. عندك هاد الساروت هذا ديالها باش كتحل، يعني ال réglage ديالها باش كتقادهم. وهذا الكابل ديالها ديال ال recharge، حيت قبل ما كتخدمها خصك تشارجيها، يعني واحد حتى تعمر 100% ال batterie ديالها، عاد تبرونشيها مع ال solaire باش تخدم لك مزيان، يعني باش ال batterie تكون خدامه مزيان، ما تخواش لك دغيا، وال solaire يبقى يشارجيها من بعد بكل اريحيه. Donc انا غير فيسات اخرين، هذا حتى هو vis اخر، وهذا هو التورنفيس باش كتحل هذاك اللور ديالها باش تركب فيه la carte ولا carte mémoire. Donc هادو شفناهم، شوفو شنو باقي مازال هنا. Donc هذا هو اللوح الشمسي ديالها. Donc هذا اللوح ديال 6 watts، mais qualité، يعني ماشي دوك الالواح اللي كيكونوا بيضين هكا. Donc هادو نوع شويه يعني qualité طالعه على الاخرين شويه. و صافي كنظن هادشي اللي كاين هنايا. Donc voilà، donc عندنا الكاميرا ديالنا والالواح، اللوح ديالها و les accessoires ديالها هنايا، وكاين حتى هذا ال guide ديالها. Donc هذا بالنسبه للناس اللي بغات تتبع كل حاجه étape par étape. Donc دابا غندوزو l'installation ديالها بالنسبه للناس باش تعرف كيفاش تانستاليها. Donc من بعد ما كتدير المونتاج ديالها، هما تيقولك من الاحسن عاد تشارجيها واحد 10 السوايع باش تعمر ال batterie ديالها 100%، عاد تحطها تخدم في ال solaire. Donc كتيليشارجي l'application ديالها، كتسكان هاد ال QR code وكتكريي ال compte ديالك. Donc انا l'application هادي راه déjà تيليشارجيتها، راه هي هادي. Donc هادي راه فيها الكاميرا ديالي ديال المزرعه déjà كاينه. Donc دابا غنحاولوا نزيدو مثلا كاميرا اخرى. هنا كيعطيك تختار واش بغيتي واش الكاميرا اللي عندك واش راها ويفي او لا 4G. Donc حنا نختاروا ويفي. يقول لك خصك تشعل la machine. Donc Battery reset in progress. Please wait. Donc دابا كدير reset ديالها في نفس الوقت. Donc في l'application كيقول لك دخل الويفي ديالك. Donc كتدخل الويفي ومن بعد donc ها هي هنا راها شعلات، تيقول لك سكاني واحد ال QR code كاين في l'appareil. Donc انا غادي نقلبو على ال QR code، كاين هنا عندها في الجنب كما كتشاهدوا في الصوره. Donc غادي نسكانيوه. صافي، من بعد كتبقى هنا la recherche ديال l'appareil. هنا تيقولك واش بغيتي تكونيكتا معاها، donc كدير نعم. كيبقى عندك هاد ال progression هادي، كتسناها حتى تسالي. Accessing network. Donc هنا l'appareil كتقولك بلي راه كتحاول تكونيكتا مع ال réseau wifi ديالك. كتهضر معاك حتى هي. Network success. Donc هنا كتقولك بلي راه ال connexion ديالك مع الويفي راه خدمات مزيان وصافي، كتعطيك 100% وكتقول لك يعني تعطيها سميه. Donc حنا نحاولوا نعطيو واحد السمية بحال هكا، test، وصافي. Donc دابا حنا ها هي عندنا الكاميرا ديالنا، هي تزادت وها هي خدامه. Donc دابا باقي لنا واحد ال test غادي نجربوه ديال panneau solaire باش نشوفوها واش غتشارجا، واخا دابا راه العشيه. غنحاولو نشوفو واش غادي تشارجا ولا لا. Donc هذا هو الكابل ديالها بحال هكا، وهنايا عندها الكابل ديالها فاش كتبرونشي. يعني هي راه هنا عندها واحد الحرف خاصك تقادهم باش يدخل. صافي، من بعد كتفيسي هذا على حساب الشتا باش ما تدخلش. وهنا غادي نرجعو نشوفو ال batterie واش كتشارجا ولا لا. يعني كيف ما قلت لكم، دابا حنا راه في العشيه، donc محال واش غادي تخدم. اذا هنا donc خرجت هذاك ال panneau درتو، يعني واخا كيما قلت لكم راه فات الحال. Donc انا نشوف شحال الساعه، donc انا راه 8:30، mais خرجتو باش نديرو ال test واخا هكاك، يعني واخا راه فات العصر كيما قلت لكم، والسماعه نتوما راه الشمس تقريبا مشات، يعني راه ما كايناش. مع ذلك ال panneau راه خدام مزيان، donc كيشارجي الكاميرا ديالنا. باش كتعرفها كتشارجا، هي هنايا كتشوف هاد ال batterie فيها هذاك le picto ديال ال charge، وهاد ال picto هذا حتى هو تيكون affiché هنايا. Donc مثلا حنا غادي نحاولوا نقلبوا هذا باش ما يبقاش يشارجي، باش نشوفوا العمليه. Donc هنا كما كتشاهدوا، هي ما بقاتش كتشارجي. عاد عاوتاني رجعناه، ها هي رجعت كتشارجي عاوتاني. بالنسبة لهاد الكاميرا ديال المراقبه، يعني اهم حاجة فيهم هي بالنسبة لي يعني هي ال zoom، خصو يكون يعني zoom بجوده عاليه. هنا كما كتشاهدوا يعني من المزرعة ديالي، يعني في ال zoom هنا كما قلت لكم راه optique ماشي numérique، فبالتالي الجودة يعني ما كتنقص فاش كتزومي. هنا كما كتلاحظوا في الصوره، donc هنا راه تقريبا فايته 90 متر، يعني ما بين البلاصة فين مركبة والدار فين كاينه. Donc كتزومي مزيان وكتخليها عاد كدير ال correction ديالها وكتعطيك الجودة يعني nette مقاده كما كتشاهدوا في الصوره. ما بين الخصائص الاخرى اللي عندها، يعني اللي مهمة، هي كتهضر، يعني فيها الصوت، كتهضر بحال التليفون، يعني كتقدر تهضر والشخص اللي كاين تما تا هو يهضر وكتجاوب انت وياه الا بغيتي. زائد يعني l'alarme الا بغيتي ديكلونشي هاد تصوني اولا الضوء، اولا مثلا هاد la vision nocturne. Donc هادي في الليل، donc هادي من المزرعة ديال الصديق ديالي، donc كان صور هاد الفيديو هذا صغير. فبالتالي donc هادو هما يعني les fonctions اللي كيبان لي انا مهمين، يعني يكونوا في الكاميرا ديال المراقبه: هاد ال vision nocturne وال zoom يكون مقاد و la possibilité ديال انك تهضر وديك l'alarme اللي تقدر ديكلونشيها الا بغيتي. هنا غادي نحاولوا نشوفوا l'application، يعني شنو هما المميزات اللي كاينين فيها، يعني في هاد الكاميرا. Donc هنا عندك هاد ال curseur هذا باش كتحكم فيها، يعني تطلع الفوق وتنزل هذاك ال PTZ. هنا كاين هاد ال présélection كتخليك يعني مثلا دير مثلا position على الدار، position على المدخل، يعني تاجوستيها كيف ما بغيتي، position على البير مثلا، كتونغوجيستري هاد les positions، يعني من بعد فاش ترجع غير كتلقاهم هنا مكتوبين، يعني المدخل، البئر، المنزل، كتورك عليها صافي، هي كدور راسها، كتمشي يعني تاجوستي الكاميرا ديالها وكتدور كتمشي لهذيك البلاصة اللي سوفغارديتي هنايا. حاجة اخرى، donc هادو غير ال cloud الا بغيتي، donc هادو دوك l'enregistrement الا بغيتي، هنا ديال ال carte mémoire. وهنايا كاين هاد les réglages، donc هنا هذاك l'indicateur ديالها واش شاعله ولا طافيه. هنا داك suivi humain، يعني الا بغيتها تتبع فاش كديتيكتي الواحد واش تبقى تابعاه اولا غير ديتيكتيه وصافي. هنا l'indicateur humain، donc هنا كتختار، يعني كديتيكتي ديك ال détection ديال كي سميتو ديال un être humain، يعني واحد الشخص دخل عندك ولا لا، كتقدر حتى هي تاكتيفي ولا تطفيها. هذه غير la fréquence. هادي الا بغيتي la notification توصلك، يعني فاش هي ك détecter هذاك شي واحد دخل، كتصيفط لك واحد notification في التليفون ديالك باش كتقول لك راه واحد فلان دخل. فاش كتدخل في هذيك la notification، كتديك la vidéo اللي كتكون enregistrات فيها هذاك ال passage ديال هذاك السيد ولا الشخص اللي دخل عندك لهذيك البلاصة ديالك. هنا غير على ال batterie الا كانت غتخوى. هذا ال volume ديال l'interphone، يعني كما قلت لكم هي كتهضر فيها والاخر الشخص اللي كاين تما يقدر حتى هو يهضر معاك، فانا غير كتحكم في ال volume ديال الصوت ديالو. وهنايا يعني la détection de mouvement، عندك فيها يعني يا اما كطفيها، يا اما قريبه ولا متوسطه، او يعني تكون détection بعيده، يعني واخا يكون بعيد كت détecter ه. هذا ما كان. donc هنا كما قلت لكم شنو اخر. donc après هنا كاين غير حاجات اخرين، يعني على حساب l'information ديال l'appareil، le système ديالها، la carte، يعني كتشوف شحال باقي لك فيها، وال consommation d'énergie، يعني كتحاول ت paramétrer كيف ما بغيتي. وهنا les notifications، واش بغيتها تعلمك بلي راه دخل شي حد ولا ال batterie راه خاويه. وهنا عاوتاني paramètres اخرين ديال la détection، وهنا ديال الضوء، وهنا ديال كي سميتو ديال ال vision nocturne على حسب الليل. وهذا اللي كان يعني بالنسبة لهاد l'application و les options اللي فيها. كنت قلت لكم باللي راه فيها يعني هاد l'alarme كتقدر déclencher ها. donc دابا غادي ن déclencher ها. كتوريك على هاد الجرس اللي هنا، وها نتوما كيف ما كتسمعوا، يعني كتدير هذاك الصوت ديالها وكتبقى الضو كيشعل، كي clignoter، كيطفي وكيشعل. donc هذا هو هاد غتسمعوا هاد السكوت. هذا فيما يخص يعني هذيك l'alarme، كتقدر déclencher ها من هنا، يعني الا بغيتي ت attirer l'attention شي حد دخل ولا كذا، ولا بغيتي تعيط على شي حد، كتقدر دير هكا باش يعني يجي عندك باش تهضر معاه. بالنسبة للثمن ديال هاد الكاميرا، donc هنايا انا فاش كنت شريتها يعني كانت بشي 230 اورو باش كنت شريتها، ولا يعني les frais de livraison مبقيتش عاقل صراحة شحال كانوا، والديوانه كانت شي 30 اورو تقريبا الا بقيت عاقل. donc نقولوا طلعت لينا حنا نقولوا مثلا غير 260 اورو تقريبا. donc دابا هادو اللي كنت شريت عندهم، ها شحال ولا دابا دايرين ليها في الثمن، ما عرفتش نصات ليهم في راسهم البرد ولا شي حاجه، mais donc هذا هو الثمن دابا اللي تطلبوا فيها. mais زعما في هاد علي اكسبريس زعما الا قلبتي راه غادي تلقى انواع كتار، يعني الا درتي caméra solaire وكذا كاين بزاف الانواع donc والاشكال. كاين هكا اللي كتلقاهم رخاص، وكاين اللي كتلقاهم هكا الثمن طالع ولا زايد. ولكن اللي خاص تردلو البال هو يعني هذاك ماشي حيت غيكتب لك هنا 8 ميجا بيكسل راه يعني راها فيها 8 ميجا بيكسل ولا فيها ال zoom ولا كذا، ولا كتلقى نفس الشكل ولكن راه ما كاينش ال zoom الى اخره. اولا كتلقى عاوتاني يعني بحال دابا هادي هي ماركة اخرى يعني كتبيعها، mais كتلقى يعني فيها les options، يعني راه الشكل هو هادي اللي شفتيها، يعني راه بحال هادي اللي دويت لكم عليها، ولكن هنا مثلا تيقول لك راه فيها 4K ويفي 6 ملم ولكن ما فيهاش ال zoom. donc ها انت دابا تقدر تشريها هكا وما فيهاش ال zoom و 222 اورو زائد 69 اورو ديال livraison. هنايا مثلا فيها غير 4 fois ديال ال zoom، هادي فيها 10 fois ديال ال zoom، donc 257 اورو زائد 69. donc كاين يعني هادشي الا ما كنتيش راد البال تقدر يعني تشري شي حاجة ماشي هي هذيك، الا ما رديتيش البال يعني les options شنو كاين مكتوب، وتحاول تقرا la fiche technique، يعني les détails اللي تيكونوا مكتوبين هنايا في هادشي هذا هنا لتحت، هاد les détails هادو. حاولت هنا نشوف يعني في ال marketplace شحال كيطلبوا فيها في الثمن ديالها، يعني لقيت ما بين 2800 حتى ل 4500 تقريبا. هنا في جوميا 3700. donc هنا في الثمن هذا اللي مطلوب في المغرب على حساب هاد الكاميرا هادي. الحاجة اللي خص تردوا لها بال كما قلت لكم، يعني الا بغيتو تاخذوها خاص تشوف les options واش هما هادوك اولا غير الشكل اللي كاين، حيت راه كيف ما شفتو في علي اكسبريس انا راه كاين بزاف ديال les modèles، وبحال les voitures، يعني بحال كتختار les options اللي بغيتي انت فيها هادو. donc انا كما كنت قلت لكم في الاول ديال الفيديو، donc حاولت نوفرهم بواحد الثمن اللي يكون معقول بالمقارنة يعني مع الجودة ديالها. يعني الكاميرا ديال الويفي تبقى ب2400 درهم، والكاميرا ديال ال 4G ب2500 درهم، داخلين فيها يعني المصاريف ديال الديوانه ديالها. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، يعني حاولت نطرق فيه لجميع المميزات ولا ال caractéristiques ديال الكاميرا ديال المراقبة اللي خصنا نردوا ليها البال، يعني باش نبغيو نشريو الكاميرا ديالنا. والصراحة هاد الكاميرات يعني بالنسبة للناس اللي ما كتكونش sur place، يعني ما كايناش دائما في المزرعة ديالها، فيعني راه ضروري منهم. واللي مزيان في هاد الكاميرات ديال الطاقة الشمسية فانه يعني ما كتبقاش تحتاج الكابليات تبقى تجر من هنا ومن لهيه، والضوء حتى هو الا ما كانش عندك، يعني بحال الحالة ديالي انايا. ف donc هذا النوع الاول. غادي نحاول يعني باش، حيت الفيديو اصلا دابا راه جا طويل شويه، donc باش ما نزيدش نطولو غادي ندير فيديو اخر من بعد ان شاء الله على واحد النوع اخر اللي حتى هو استعملته في المزرعه، ومن بعد يعني نحاول نطرق حتى للقضيه، يعني واش شكون اللي غتصلح لك احسن، واش ال 4G او الويفي، على حسب يعني les cas اللي كاينين وعلى حسب التجربة الخاصة ديالي كما جات العاده. وانطلاقا من التجربة الخاصة ديالي، يعني كما جرت العاده، يعني دائما ما كاينش شي حاجة تنحطها انا الا ما كنتش مجربها. donc شكرا على المتابعة والى اللقاء ان شاء الله.